وبركاته. سؤال راودني ودايما كان كنت ببص له من ناحية لو واحد عنده اكتئاب أو بيشعر بالحزن، إيه الحاجات اللي تقدر تخرجه من هذا الاكتئاب أو الحزن؟ أنا كإسلام نصيحتي ليك تجديد مسار الحياة وتجديد الروتين، زائد إن أنت تفكر جديا إنك تشغل وقت فراغك عشان ما يكونش فيه اكتئاب. الاكتئاب بيجي من كون الفراغ، والفراغ لما تبقى مش عارف بتعمل ايه في حياتك بيتواجد. والاكتئاب بيحدث لثلاث اسباب: انت حزين على موقف مثلا ما اخدتش فيه رد فعل كويس، او اكتئبت لانك تركت وظيفتك ايا كان ظروف ذلك. تالت نقطة مثلا سبت خطيبتك وهكذا، وبيجيلك بعد كده اكتئاب او بتتضايق، او مثلا تكون فاتح مشروع والمشروع كله يخسر وهكذا. فكرة التحمل وفكرة الإصرار والعزيمة الصادقة القوية مش عند كل الناس، ويؤجر عليها الله سبحانه وتعالى. وأنا دايما بقول لنفسي هتدخل نفسك في حلقة ودايرة هتقفل على نفسك، هتبدأ بعد كده تخش في الاكتئاب، والاكتئاب بعد كده هيطول بيك. فخلي لنفسك وقت تعمل فيه حاجات انت بتحبها او حاجات انت كنت بتحبها قبل ما تكتئب. شوف ذكرياتك، دور في دفاترك ايه الحاجات اللي انت بتحبها. بتحب مثلا ان انت تقرأ كتاب، شيء كويس. بتحب ان انت شغوف بحاجة، تبدأ تدور فيها، تبدأ تفتح لنفسك مدارك انك تنبش فيها وتتعلمها. ابدأ اشغل نفسك، حاول ابدأ في مشروع انت تكون مهتم بيه وشغوف بيه مثلا، وتكون بتحبه جنب وظيفتك لو كنت بتشتغل. في النهاية الاكتئاب ليه مسارين: هتشعر بالاكتئاب، هتقعد في بيتك، هتصحى الصبح مش قادر تتحرك من على السرير ومخنوق وحزين، ومش قادر تخش في اي تجربة جديدة لسيطرة شعور الاكتئاب عليك. هتيأس، هتحبط، الاكتئاب هياكل من عمرك. وفي النهاية حتى لو انت مكتئب ومتضايق، عيش حياتك، انزل تعايش مع الحياة. لما تبقى بتشتغل من 8 ل5 او من 8 ل6 وبعد كده بتعمل هواية،